مرحبا صبايا، صباح الخير. يوم مشوار مع أهلي، مثل شايفين الاستوديو كتير حلو. هلا أول صباح عملت قهوة ونطلع مشوار كتير حلو. خليكن معي ولازم تبعتولي لايكات وتقولوا انتم معكم نورتوا على قناتي. كملوا الاستوديو للأخير، فيديو كتير حلو، لمة مع أهلي وأجواء بالحديقة كتير حلو. اليوم شمس، وضلوا معي ولا تنسوا حطولي لايكات. أنا حبيتك أشرب قهوة أنا وحبيبي. حبيبي ما أعشق غيره يما لا، وانا عيونه دخيله، اخذ قلبي من صدري يما لا، ترك روحي عليله. علا لولا لولا لا يما لا، هالحلوي شو عباله. علا لولا لولا لا يما لا، كل شي حلوين يا لا. لمة خواتي، لمة خواتي حلوة من الصيف، لمة خواتي قد حلوة من الصيف. الحمد لله لأن طلعنا، كان صار عندي توحد والله العظيم. لك مو هون القعدة، مو هون. لك ابنك، ابنك نزل على النهر يخرب بيته. لك ابنك. اسمعي مني هالكلمتين، اللي بحبك عن جد بيتصرف تصرفات بتدل انه هو بحبك. كيف يعني؟ يعني بيبعث لك رسالة ليطمن عليكي، او بيرد على رسالتك اول ما يشوفها، مش تاني يوم، ثالث يوم، رابع يوم. اللي بحبك بس تحتاجيه بتلاقيه جنبك، سند ومعين إلك. اللي بحبك بيآمن فيكي، بأحلامك، بطموحاتك، باهتماماتك، مش كل الوقت مركز على حاله بس. اللي بحبك بيحترمك بغيابك وبوجودك. اللي بحبك بيتفهم تقلباتك. اللي بيسأل عليكي اسألي عليه، واللي بيكلمك كلميه، واللي بقدرك قدريه. أما اللي عامل نفسه ناسي انسيه، واللي بيحط بينه وبينك باب شيليه وابني مكانه حيطة. ياي شقد مبسوطين، الله يرد العين عننا إلهي ويحفظنا من حسد الحاسدين يا رب، لأنه ما عاد فين من تحركنا عينهم علينا، عينهم علينا، بس عين الله عليهم، لا تخافي. حلوة من الصيف لما خواتي، قد حلوة من الصيف لما خواتي، لما خواتي. لعيونك ابو ليلى، لعيونك. يلا. قال ميلي علي ميلي يما الزمار النيلي، قال ميلي علي ميلي يما الزمار النيلي، يا نمنم خانم قلبي نار. ليل ليل يا نمنم خانم قلبي نار. لك مو هون القعدة، مو هون. لك ابنك، ابنك نزل على النهر يخرب بيته. لك ابنك. سوونا كاس الشاي تعدل راسي ومزاجي، دزوا على حبيبي هو الدواء وعلاجي. ما يلزم سكر بتشاي من خبرني والفيج. حبينا نشرب كاس الشاي بعد الكبة وتبولة الحمد لله، وإشراق كان هيك يعني الحديقة، والجو كان حلو، الولاد انبسطوا كتير، ولاد اخواتي انبسطوا كتير الحمد لله. وشفنا هيك عروس صورناها، وشوف هيك حلوة عندهم التراث إنه بيكتبوا كتاب هيك بلفوه موديل أبيض، وإشراق كانت ترجع بنشره. اكتبلي التعليقات. أنا كاسة الشاي ما بحبها إلا بالبلو، وهن بحبوها كاسة النايلو، أنا بحبها بالبلو أكتر. أنا حبيت هيك أصوركن عروس مبسوطين لما طلعوا الكتاب يعني المحكمة. والله أنا ذكرت الكتاب، بتمنى شاركت الفيديو، إن شاء الله راح أنشره وراح أحضركم إياها معي. صورنا ميكس بوظة، تعي حطي البوظة، هي حاج صورينا انت، هي اجمل صورتي. يخلص الغوص. هذيك يا جد، هذيك معي قهوة، هاي تبعت قبل. حطوا قهوة، هلا بصور صورة هيك صح حلوة. ايه طيبة ايه هيك بس خليه يطلع لوحدنا، هاي ما طلع له. لا عليك والله ضحكتوني يا جماعة. خلي شيلي شيلي بناكل. ليش ما تاكل؟ ما تاكل. خلي صوري من عندك. شيلها يعني. اطلق بقلبها هيك حشي. يعني؟ هاي للاخي يعني هيك حبينا ناكل بذر، تروح تجيب معها بذر. هاي للاخي ما نحن نقوم. تعال قولي اسمها. لعيونك ابو ليلى، لعيونك. يلا. قال ميلي علي ميلي يما الزمار النيلي، قال ميلي علي ميلي يما الزمار النيلي، يا نمنم خانم قلبي نار. ليل ليل يا نمنم خانم قلبي نار. الحمد لله لأن طلعنا، كان صار عندي توحد والله العظيم. ياي شقد مبسوطين، الله يرد العين عننا إلهي ويحفظنا من حسد الحاسدين يا رب، لأنه ما عاد فين من تحركنا عينهم علينا. عينهم علينا، بس عين الله عليهم، لا تخافي. ياي شقد مبسوطين، الله يرد العين عننا إلهي ويحفظنا من حسد الحاسدين يا رب، لأنه ما عاد فين من تحركنا عينهم علينا. عينهم علينا، بس عين الله عليهم، لا تخافي. هذه الأخيرة الشرايط التليفون التعليقات الشكر. والله شكلك تمثلي تمثل خلدت الشافي هيدا كبة وهيدا إيفا تترك ما أتفكر كمان. إذا بيعجبني شيء بدي جيبه، إذا بيعجبني شيء بدي إياه. كيف؟ وين؟ ليش؟ موت من الجوع، اتدين، أفلس، أي شيء. اكتبوا لي بالتعليقات كل يوم مشوار محلي أنا وأهلي، وهذا هو الفيديو كملته. ولا تنسوا اللايكات والمتابعة حلوة وتعب صباحكم يا رب. هذا العشاء اليوم لما رجعت وقريت والله ما لحقت أصور. اكتبوا لي في التعليقات بدكم طريقة اللحمة، إن شاء الله بطريقة وتبدي كلام.